تبون وتحيا تبون وتحيا الزوال وتحيا الفقراء. اسمعوا التقرير وش قال على هذا الانسان البسيط الفقير، ومن بعد نرجعوا نقولوا كلمة حق. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. والي وهران وبعد فيديو إهانته لمواطن بسيط يبيع البيض على الرصيف، صاحب البراكة يظهر ويوجه رسالة مؤثرة للوالي. السلام عليكم. هذه رسالة الوالي اللي قال جيلالي بالعبيد هذا اللي قال له هز قشك ومشي بهذيك العبارة. حنا جزائريين ما نبغوش الدل، وهذه الهضرة اللي هضرتها غلط حياتك، عيب عليك. C'est vrai راه غير قانوني، بصح هذا عنده les clients تاعو على حسابه، كيما هو غادي يجي ياكلوا عندها البيض. تاكل بيض فايت، تخدم تاكل بيض فايت انت، كاين اللي ياكل بيض فايت، كاين اللي ياكل على حسابه. ما هضرش معاك في ديك الدقيقة، هو غلط، هو برا خلع كان يقارك كش ما تفري معاك شي حاجة ولا تحل مشكلة تاعه ولا ما لا غادي يجاوبك دروك. واش نقول لك انا مولا وليدات، حسبي الله ونعم الوكيل. كما قلت لي هز قشك، انا هزيت قشك. ها ولا قشك، ها ولا قشك، صحيح، ها ولا عند الدار، ها ولا يسكن هنا، ها ولا دار هنا حسبي الله ونعم الوكيل منك، هذا ما نقول. طيب فهمت الوالي، عيب عليك. ها لا جاوبك، عاود هذا. حسبي الله ونعم الوكيل، هذا ما نقول.